السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف احوالكم البنات؟ لاباس عليكم؟ هانيات كيف دايرات مع الصحة؟ اليوم غنقدم لكم واحد طورطة بسيطة جدا بمقادير بسيطة وفي متناول الجميع، وكتجي شهية ولذيذة بزاف. غنحتاج 2 بيضات، نصف كأس، ربع كأس ديال الزيت، وكأس ديال سنيدة، وتفاح مقطع اطراف، وتفاح مقطع شرائح، ومعلقه كبيره ديال الخميره، وكيس ديال الفاني. دابا غناخد البيض، غنعزل الاصفر من الابيض. غناخد نصف الكميه ديال السكر، غنضيفها على الاصفر ديال البيض. غادي نخلط. والبنات غناخد الابيض ديال البيض، وغنضيف عليه قرصه ديال الملح، وما تبقى من سكر سنيدة النصف الاخر، وغادي نتربو. بعد ما شربت الابيض ديال البيض غنزيد عليه فاني، نيشه صغيره ديال الفاني. ضيف على الخليط القطع ديال التفاح، دابا غنضيف الابيض ديال البيض اللي شربت مع سنيده. بعد ما ضفت الابيض ديال البيض
ودابا غنضيف نصف كأس ديال الدقيق. والكيكه البنات ديالنا كتجي على هذا الشكل. دابا بحال خرجتها من الفران. كتجي البنات على هذا الشكل. والطورطه ديالنا البنات كتجي على هذا الشكل. البنات بمناسبه الاعياد ديال الايطاليين هاد الكيك تيخرج من راس سنه لراس سنه، من تتقرب راس سنه والاحتفالات ديالهم. حنا راه كنشريو حقاش تعجبنا، ماشي باش نحتفلوا. هادو احتفالات ديالهم ومايا بمناسبه الاعياد ديالهم، فهو كيك خاص ما يمكنش يكون طول العام، ما تيكونش طول العام، تيجي غير هاد الفتره. وهذا هو الكيك البنات على هذا الشكل، يعني تيكون غير في هذه المناسبه ديال الاعياد ديالهم، وكيرافقوا بالسكر كلاصي. ناخذوا الكيك وكنضيفوا فوقه سكر كلاصي. وكيولي على هذا الشكل. هاد الكيك اللي درت فيه سكر كلاصي هذا راه غير مشري، كيجي على هذا الشكل.